السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم عند ريتا ديزاين في هذا لو نوفو ماغازان ديال لي زاكسيسوار. كما كتشوفوا هذه اون كولون ديال 20 سنتيمتر اللي فيها واحد البورت ايبيس. تابعه هاد لا كولون هادي ديال 40 سنتيمتر. كاين هاد لو رونجمون هذا ديال السيمي كولون افيك رونجمون ديال لي بلا ديال لي بورت بوتوي. كاينين دي بورت ايبيس range couvert différentes couleurs. Donc ça te fait le blanc, le gris. هنا عندنا porte épice اللي كدار من الجنب. On a cet accessoire pour le plat اللي فيه 70 cm. كاين هاد porte épice pour les caissons صغار ديال 15 cm. Une poubelle اللي avec un système ديالها ما كتخرج. Une porte épice عاوتاني كدار من الجناب. هنا ان اكسسوار بور لي بلا اي بور لي كاسرولي. هنايا هذا سي ان فلاي مون بور لي كويزين ديال لو كوان اللي فيه دو ايطاجور. في لوطخ اونغل كوان كيف ما كتشوفوا كاين عندنا هذا لونغل هذا ديال اللي فيه ان كيسون ديال 1 متر 20. كاين عنده هذا الاكسسوار ديالو كيدخل لو بروميير وزيد كيدخل لو دوزيام. هذا فيه لوفرتور ديال لابورت 50 سنتيمتر entre 45 et 50. هنايا كيف ما كتشوفوا ان اكسسوار بور لي بلا في ان كيسون ديال 70 entre 55 et 60 سنتيمتر. هذا ان رونجمون كولون ديال 30 سنتيمتر 35 40 45 على 2 متر في العلو. كاين هادو فيهم 1 متر 80. كما كتشوفوا هذا دوبل كيلصق في الباب او ميم طون كاين داخل لا كولون 460 disponible en 440 et 460 cm. D'accord. Et le petit ديال اش colonne 15 cm. D'accord. Ça c'est pour les caissons coin 90-90. كيف ما كتشوفوا كيمكن لهم نحيدوا لهم لي زيتاجور وكنديروا لهم هذا لو سيستيم ديال لو كوان. كاين عندنا عاوتاني ان رونجمون اللي تيكون فيه 1 متر 30 في العلو ديالو في لا اوتور 1 متر 50 1 متر 50 في لا اوتور. هذا il permet de mettre les bouteilles الفوق les verres et les plats. وكاين عندنا خلاص هاد لي اكسسوار ديال لا كريدونس لا مارك ماس فيهم ديفيرون كولور. كاين هاد لا كولور دوري une nouvelle couleur وكاين فيهم اللي فيهم لا كولور غري. كيف ما كتشوفوا كاين حتى هادو ديال لي سوبور ديال لي فيغ ا بالون هما نشدهم لكم من الفوق اللي كيلصقوا في ان بلافون ديال لا كويزين ولا في اون نيش اللي كتكون الفوق في لابياج. في التحت عندنا هذا السيستم هذا ديال يمكن لك يدار في لو سوزيفي كيف ما كتشوفوا avec un rangement ديال les pommelles les casseroles. Là il y a un rangement en noir pour les portes épices. وهنايا هذا حتى هو un rangement coin demi cercle pour les accessoires ديال الدريسين. كاينين عندنا هاد لي بيرش هادو سي فيهم دو موديل سوا en gris ou la blanc soit en noir. عندنا هاد الاكسسوار هذا ديال المصلوح. كاينين عندنا لي زاكسسوار بور البونطالون سوا في لا بارتي كيدخل لداخل سوا كيكون عندنا هاد لو موديل هذا اللي خارجين على برا. كاين عندنا ان دوزيام ديال لي بونطالون. وهنايا عندنا الشباكي ديال هادو ديال لي شوسور. وهنايا ملتي ايزاج شبكه ملتي ايزاج.
هذيك يمكن لها تجي في كيسون ديال 50 ou bien كيسون ديال 60.